وحقوق البر أولى القضاء، عصركم حر ومستقبلكم في يمين الله خير الأمناء. لا تقولوا حقنا الدهر هو إلا خيال الشعراء. هل علمتم أمة في جهلها ظهرت في المجد حسناء الرداء؟ باطن الأمة من ظاهرها إنما السائل من لون الإناء. فاطلبوا العلم في الأرض فإن هي ضاقت فاطلبوا في السماء. شكرا.